التقوى ثمرة إيماني وسراج الهدي ورباني وطريق المؤمن لليسر ليعيش بأمن وأمان التقوى تحفظ صاحبها من شر ومكر الشيطان فهنيئا للمؤمن يحيا في نور الله الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبعد. أيها الأحبة، اتق الله. ما زلنا نطوف مع معاني هذه الكلمة البديعة وهذه الوصية الغالية التي نحتاجها والله في وقتنا هذا، ونعيش الليلة مع كلام سلفنا الصالح رضي الله عنهم وأرضاهم في بيان هذه الكلمة البديعة وبيان معناها. واليوم تعالوا بنا لنعرف ما الذي قاله أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في بيان معنى التقوى. ونبدأ مع كلام أسد الله الغالب علي ابن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، حيث قال حينما أراد أن يعرف معنى التقوى، قال: التقوى هي الخوف من الجليل. والله تدبروا هذه الكلمات، وقفوا مع أنفسكم، هل حققتم هذه المعاني أم ما زلتم لم تقفوا معها بل ولم تتذوقوا حلاوتها؟ الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. نحن نرى الموت ونرى موت الفجأة، ونرى كل مرة القبور تمتلئ بالناس الذين كانوا يوم أمس في صحة وعافية، وإذا بنا اليوم نفاجأ بموتهم. لا نعتبر بهذه الفاجعات وهذه العلامات، أنا أعي ما أقول، إنها علامات لا يفطن لها إلا من أراد الله به خيرا. ثم نحن نقرأ القرآن، نقرأه حفظا وفقط، نقرأه لنسمى قراء وحفاظ، لكننا لم نقف مع كلمة واحدة فيه إلا من رحم رب الأرض والسماوات. ثم إننا نعرف الله لكننا لا نعرفه حق المعرفة، ولو عرفناه لأحببناه ولا خفنا من بطشه وعقابه جل في علاه. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. يرزقنا جل في علاه، يقسم لنا الأرزاق كيف شاء وبالقدر الذي يشاء، لكن نحن عباده لا نرضى بقسمة الله لنا. أين هذه المعاني أيها الأكارم؟ ثم حينما نرى أحدا ينتهك حرمة من حرمات الله، فيأتي مسلم تقي نقي ليقول له اتق الله، أي نعم يغضب. قال سيدنا ابن مسعود رضي الله عنه: كفى بالمرء إثما أن يقال له اتق الله فيغضب ويقول عليك بنفسك. والله ما أوقع الأمة فيما وقعت فيه من ذل وهوان، وما وقعت فيه من جرأة على رب الأرض والسماوات، إلا حينما تكبرت وأخذتها العزة بالإثم وغضبت لمن ينصحها ويذكرها بالله. أيها الأحبة، لا بد وأن نجدد معرفتنا بالتقوى، هذه الكلمة التي هي وصية غالية من سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ولا بد أن نقف مع كلام علي رضي الله عنه وأرضاه: ولا تأخذنا العزة بالإثم. لا نريد أن يتحقق فينا قول ربنا: وإذا قيل له اتق الله
أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. أعاذنا الله وإياكم من حر النار، وجعلني وإياكم من المتقين ومن الفائزين ومن المتقبلين، إنه ولي ذلك مولاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التقوى ثمرة إيماني وسراج الهدي ورباني وطريق المؤمن لليسر ليعيش بأمن وأمان، ليعيش بأمن وأمان. التقوى تحفظ صاحبها من شر ومكر الشيطان، فهنيئا للمؤمن يحيا في نور الله الرحمن.